هل تعلم أن السعال المتكرر بعد تناول الطعام قد يكون مؤشراً على حالة صحية خفية تعرف بالارتجاع الصامت، والذي يحدث عندما يتسلل حمض المعدة إلى الحلق أو الجهاز التنفسي دون ظهور أعراض الحموضة المعروفة؟ ومن أهم أعراضه السعال بعد الطعام، بحة الصوت، الشعور بوجود كتلة في الحلق، التجشؤ المستمر والتنحنح بعد الأكل. وتكمن خطورة هذه الحالة في تأخر التشخيص والعلاج كونها صامتة وبلا أعراض معروفة، مما يزيد من خطر المضاعفات والتي تتضمن سرطان المريء والحنجرة.